أهلا بالجميع. هاي بعض المقاطع المنتشرة على الإنترنت بشكل رهيب. نبدأ بأول مقطع. شوفوا عامل توصيل هالطلبات هالمسكين هاجموا الكلب. هذول الشخصين مشغلين الكاميرا ويطعمون طيور النورس، لكن واحد من هالطيور سرق لهم الكاميرا. شوفوا الفيديو. ما أدري هالشخص إذا صاحب السيارة أو حرامي سيارات، لكن هالمسكين أكل ضربة فعلا توجع. شوفوا المقطع. هذا الشخص يشوفنا كيف كانت تجربته وهو يقفز من إحدى ناطحات السحاب. شوفوا هالمبدع. هذه كانت مقاطعنا لليوم، أتمنى إنها نالت إعجابكم، وانتظرونا مقطع جديد.